Guys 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 لحقتوا يا guys، امبارح لسه كنا 528. مصدومة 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 مصدومة. طبعا انا من الصبح، هذا صوت اختي الصغيرة بتعيط. المهم شو اسمه احنا كنا امبارح 528 مشترك، ما لحقنا نوصل 581 يا جماعة. انا ما فتحت القناة من الصبح، يعني كنت بحكي مع صاحباتي وهيك وبعمل اشياء وبلعب Roblox، فجيت فتحت القناة لقيت اني انا واصلة 581. عن جد انكم اساطير. يلا يلا، اذا وصلنا 600، طبعا اذا وصلنا 600 ما بعرف شو بدي اعمل. المهم نوصل 600، لان قربنا على 600 مشترك. ضايل بس 20 لا، ضايل 19 مشترك وندخل 600 يا جماعة. يا جماعة بحبكم كتير، بحبكم كتير من قلبي، كتير بحبكم كتير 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 كتير، بحبكم كتير كتير والله العظيم. متحمسة أنا من كثر ما متحمسة والله العظيم صرت انفجر. ضايل، مش ضايلنا اشي للألف يا جماعة، قربنا نوصل 1000 يا جماعة. كتير مبسوطة، كتير كتير أنا مبسوطة. فما تضلكم تقولوا عني إن أنا cringe. طبعا شحن جوال 8، اعذروني يعني بحطش على الشاحن. شحنته طول الوقت وضلتني ماسكته ماسكته خليته هذا. المهم يا جماعة أنا كثير متحمسة، ما تقولوا عني cringe، عني كرنجية وعاملة حالي cringe عشان أجيب مشاهدات. لا يا جماعة أنا كثير مبسوطة، أنا ما بهمني لا مشاهدات ولا بطيخ، ما بهمني، أنا ما بهمني. أنا المهم إني أوصل لحلمي الألف، لإني أنا بحب إني أوصل 1000 هيك ونكون عائلة كبيرة، جيش الفراشات وهيك يعني. ف so إذا حابين أعلمكم كيف تعملوا زي اللي أنا عملتها. طبعا اللي عملتها الصورة كانت صغيرة فعشان هيك اعذروني. المهم لو حابين أورجيكم كيف عملتها، شدوا علي عشان أقولكم. So bye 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 bye.